يا بنيه، يا بنيه، كلمة هلا بوقت العشق مو كافية. يا بنيه، يا بنيه، كلمة هلا بوقت العشق مو كافية. العاشقة تعشق صدق، من تسمع طاري المحب للباب تركض حافية. اريد، اريد من الله كون انتي، اريد من الله كون انتي وتقل امك تعال اخطبها لك بنت، واجي بغاطي واقول لك هاي مرتي وافرح من قلبي وسباحه. اريد ان ايدك بصفي ومرجح جفك بجفي، وتضحكي لي بخجل وردات وتهب، واتملل من عطر خدودك، واتملل واتملل من عطر خدودك. تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. ام تقول اريد ان جنك رخيه، وتهجم بماعين وبيت. تعاي، تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. ام تقول اريد ان جنك رخيه، وتهجم بماعين وبيت. ما ادري ايش بيه، ما ادري ايش بيه من القهر، هو انت كل الشبه كنت انتظر جيت المطر. بعد، بعد، بعد. ايش بيه، ما ادري ايش بيه من القهر، هو انت شو كل الشبه كنت انتظر جيت المطر، واشتمك يا عطر الغيمه. تعاي، تعاي نطلع الغرقان ونسولف، كان يا ما كان، كان البيت فارغ، هسه جو عرسان، وبالبيت نسولف ماضي. من نلقاك هلهل فرحه مال اخبار شوفه، من نلقاك هلهل فرحه مال اخبار، واعرض لك عراضة شيخ وارمي لك فشك جدال. الله. من نلقاك اكلم بيك كان غرقان صدفة ويلقى سباحه، وترى الفلاح ما يعشق الدكتورات، يعشق نوم فلاح. يابا، على كيفكم بالله، اني طول الشبه؟ شو اسمع، يقول لك انت ظل لحظة بدونك ما اعيش، ومن تروح بعيد صدق اختنق. صدقت نفسي احبك، روحي بيك، بس طلع حبك كذب، لعبة بلعب. يعني ما يهمني اذا عني قريب، لا ولا اهتم لو عني رحت. لعبة وصلت للنهاية والبطل اني اصير. شمال. انتهى دورك حبيبي، يلا برا اشملي. هاجر احمد، هاجر احمد، رضا، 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 احمد، احمد، رضا. ردها ان استطعت. الله يموت اخوي محمد، بالقلب ما خليك في دقة هذيك، بالريح حتى يصير درب الهوى عليك. يقول لك قالوا تريد تروح وتودع بساع، جا غير اشيل القاع والزقها بالقاع. جويعد، جويعد بباب الدار وانطر هوى الهار، بلشن يحن ويجيب ريحة من الأحباب. اي والحسن احلف دوم ما بعد اجيكم، والحسن احلف دوم ما بعد اجيكم، اوصل الحرف النون وارجع عليكم. العشق مو عيب، العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمة. لا الله يزعل قلبك. العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمة، بس يحتاج واحد حوك يدز الحلقة بيده. العشق مو عيب يا ابن الناس، راح يبكي وعيب. لا احمد، لا احمد. العشق مو عيب يا ابن الناس، وصلوا له، وصلوا له. العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمة، بس يحتاج واحد حوق يدز الحلقة بيده.